ها البنات، شوفوا شوفوا la salade، تبارك الله. مش بيك هكا. فلفل، شوفوا تليتلي، تبارك الله، العنابي. salade روعة البنات، شوفوا في خدمتها ما شاء الله. السلام عليكم حبايبي حبيباتي، j'espère que vous allez bien. Bon بدات، تسمحوا لي، c'est tout. البارح وصلت، j'étais trop fatiguée، هادكم ما تعشيت، شفت صاحبتي، بقيت نتوانس معاها، donc après عييت عييت صح، parce que déjà تخرجي من الدار، tu prends le bus، tu prends le tram، 3/4 d'heure، après ديت TGV وزدت بدلت واحد اخر. المهم en gros je suis à Marseille، voilà. نقول لكم علاه انا قلت لكم رايحة البلاد، parce que voilà، Marseille تجيني كيما البلاد، voilà. Pas encore، نهار يكتب المكتوب ويحن ربي tout ça، تكتب الكاتبه، y a pas de souci، ان شاء الله نروح لبلادي، توحش بلادي وكلش. اما كيما قلت لكم اني جيت pour 3 jours، c'est tout، voilà، je vais pas tarder، يعني نروح. البارح بقيت انا وصاحبتي، قصرنا قصرنا قصرنا، ومن بعد رحت رقدت. بعد قبيلات خرجنا، رحنا un peu ال marché soleil هذاك، حوسنا شويه، ومن بعد تغدينا. هذا وين حليت ال live قبل شويه، هاك نشوفكم برك، نهضر شوية معاكم. شريت، صاحبتي شريت لي la robe هذيك، كتر خيرها. En fait واحد فلسطيني جاب يبيع فيها، فهمت؟ شوف، merci Coco Chanel، merci. شوفوا البنات، روعه. انا لابسه jogging تحت منها، فهمت؟ يعني باردة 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 يا البنات، هذاك الشيء اللي عجبني فيها، voilà. C'était la dernière البنات، هذيك الاخرى، voilà، عريضة وتحبي تشبحيها هنا تشبحيها، فهمت؟ شوف، يعني المحجبات والله مش محجبات، يعني تقدري تلبسيها même. انا ديما نقول لكم وحده تكون عندها كرش ولا سمينه، merci Coco Chanel، merci، تكون عندها كرش كيما نقولوا كرشه كبيرة ولا حاجه، نقول لكم ديما البسوا des tailles كيما هكا البنات، فهمتوا؟ شوفوا من هنايا هكا صافي، même كان كرش كيما هكا سمينه، شوفوا c'est large، ما يبانش. خاصكم ديما تكاموفليو، تشوفوا اللبسه اللي تخرج عليكم، مش وحده كيما نقولوا. Bon احنا كل كي نولدو كرشنا تغلاضي tout ça، c'est normal. Même انا نحيتها وزادت ولات شويه، bon c'est tout à fait normal، c'est l'âge ولا ماشي هو. المهم احنا الماكلة تاعنا un peu compliquée، on fait pas attention، on fait pas de régime، tout ça، donc faites attention كيف تلبسو، c'est tout. مش وحده سمينه تروح تلبس حاجة هيك مزيره ومن بعد الكرش راح تولي تبان et c'est pas beau tout ça، فهمت؟ Voilà، كتر خيرها مسكينه، قامت بيا، ربي يعيشها. المهم انا tout ce que واش راح نقول لكم، عندنا بيا بنت بلادي وخلاص، هذا واش راح نقول لكم البنات، كتر خيرها، ربي يعيشها. Tu es trop belle aujourd'hui. Merci Ferda. Elle est magnifique. Coucou Chanel, merci, merci. Dunia, salut mon cœur. Merci mon cœur, Dunia. ما شاء الله، merci mon cœur. Et voilà البنات، هذا واش حنقول لكم، و tout à l'heure ان شاء الله on va aller manger au restaurant. غادي نزيد نخرج شويه، بالك نفيلمي لكم بعد شوية au restaurant، ولا غادي نفيلمي لكم شوية. صباح ما قدرتش نفيلمي لكم البنات في marché Soleil، marché Soleil. Merci Eva، merci Coco Chanel. Y avait trop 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 monde، trop de monde، donc انا ما نقدرش نفيلمي كيعودوا الناس بزاف، ولاد صغار، نساء، رجاله، كاينين الناس ما عندهمش كواغط tout ça، فهمت؟ يعني ما قدرتش نفيلمي لكم البنات، y avait trop de monde، voilà، سمحوا لي، c'est tout. بريو سلام، ورحت معاها اللي aller faire les courses. المهم البارح دارت لي، تبارك الله عنابيه، دارت لي واحد تليتلي روعه ما شاء الله، salade هكا، les fruits، كلش، المهم روعه. راني فيلميت لكم باش نحط لكم شاهد كيف الجنة ان شاء الله، و tout à l'heure ان شاء الله كي نمشي لل restaurant راني نفيلمي لكم. C'est les vacances encore dans certaines zones، c'est pour ça. Oui ma chérie، البارح déjà الترام، واش حنقول لكم، TGV blindé لهنا البنات. احنا عندنا في غرونوبل déjà، و même في انا في ال région هادي تاك في Marseille tout ça، مازال عندهم les vacances je crois، c'est pour ça الدنيا حتى لهنا البنات، لهنا la gare عامر، فهمتوا؟ Marché soleil داك نقول لكم، شوفوا هيك الغاشي هيك كنت طيحوا العظام هيك ما يتكسرش في الارض. Donc j'ai يعني ما شريتش البنات، يعني فهمتوا، جيت باش نحوس البنات، فهمتوا، جيت باش نتنفس شويه، فهمت. Voilà, c'est tout, parce que ça fait عام ونص quand même ما خرجتش et ça m'a fait vraiment du bien. البنات juste كي تكونوا قلقانين كيما قلت لكم، juste تخرجوا من الدار تاعكم تروحوا لدار اخرى، ولا كيما نقولوا من غرونوبل تروحوا لمارسي، c'est déjà ça fait du bien البنات، déjà ça fait du bien تاع الكمان. Y a un changement, y a un changement. Je suis à Marseille, je suis à Marseille, Loulou. Salut, سلام. المهم باش نعطيكم la vue وين بلاصه انا، نعطيكم juste la vue, c'est tout. ما نعرفش parce que عندها des cadeaux et tout تاع ولادها وكلش. Voilà، المهم نعطيكم ندور لكم. انا vue البنات هنا juste à côté البنات كاين بحر، ما يبان لكمش بس حنا يبان لي البنات juste à côté، فهمتوا. تسكن شويه في واحد الكارطه هكا وين كاين الكور شويه، فهمتوا. هاي شوفوا y a que des maisons لهنايا، فهمتوا. المهم c'est dommage البحر ما يبان لكمش بنات، mais il est juste à côté. شوفوا مليح دوك تشوفوا les bateaux من هنا، sais pas اللي كنتشوفوا فيهم ولا لا، انا يبانوا لي من هنا. Après la route et voilà. سميرة سلام، لوليتا، زوزة. المهم ناتني في مرساي، voilà. هاي الطيارة وين، voilà تشوفوا فيها الطيارة البنات. انا نقول لكم الصح، كي نجي لمرساي نشوف في روحي راني في البلاد، franchement نشوف في روحي في البلاد. T'es à côté de moi, Lolita, t'es de Marseille, ma chérie? Ah d'accord, je sais pas. Bah bien sûr, ناس مارسيل يعرفوا où je suis. سيوا Marseille est très belle ville. Ah oui, j'aime trop Marseille البنات، نقول لكم صح. مارسيل نحب بزاف مارسيل كاع بالكم. انا كنت تقولوا لي la ville اللي تحبيها vraiment في فرنسا، نقول لكم مارسيل. مارسيل pourquoi؟ Parce que فيها ال côté تاعنا اللي نحسوا رواحنا رانا في البلاد تاعنا، يعني تاع العرب، واي حاجه تحبيها تاع البلاد تلقايها. Donc ça te fait rappeler un peu البلاد. وكاين ال côté تاع les vacances tout ça، البحر و les Français و tout ça وهذاك الشيء هذاك كاين تانك، فهمتوا البنات. Donc واحد كيجي لمارسيل يقدر يشوف هيك وهيك. Moi personnellement ça fait du bien. من حين جيت لفرنسا لهنايا وانا نجي souvent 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 مارسيل، donc ولفت مارسيل. ال bruit تاع les voitures. Et voilà البنات. On dirait le bled, oui. Ouais. Il fallait aller montre Notre-Dame. Je vais aller tout à l'heure. Regarde, c'est magnifique. Oui. Je vais aller filmer. Peut-être que je peux filmer le bled. بصح marché soleil impossible. شتو العام سكن. عملوا عندي عام ونص كي جيت مارسيتو فيلميت لكم marché soleil، ما كانش فيه غاشي بزاف. Mais là je peux pas. Mais من بعد بالك نمشي تميت البنات. المهم انا je vais aller au restaurant, je vais manger au restaurant avec ma copine ان شاء الله. Je vais filmer un peu. Je suis à Marseille, les بنات, je suis à Marseille. أنا من بوجي c'est comme زاوية. Pourquoi؟ Parce que la plante. Parce que صاحبتي تحب les plantes تموت عليها. En fait c'est une plante وكشتو la plante هذيك الهبالة كي نعيطوا لها حنايا، تمشي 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 تحكم الدار كاملة بخير. Tu rentres quand؟ Bientôt là. Je vais pas tarder البنات. بصحتك، tu mérites مكة. Sucré، merci sucre. اللي ما نشوفش مليح sans lunettes. أول مرة تخرجي مكة؟ Non، مش أول مرة حبيبتي. أنا من حيث دخلت المواقع التواصل هذيا عدت ما نخرجش البنات، عدت ما نخرجش، ça y est، c'est terminé. Merci، merci ماشي. عدت ما نخرج. T'as bronzé؟ Non، c'est le soleil، c'est tout البنات. Ça te va trop bien. والله بالكم بنات البحر، la ville اللي فيها البحر الناس تاعها ما ديبريميش كيما les villes اللي ما فيهمش البحر البنات. هم قالوا لكم العلماء، يقولوا لكم 10 minutes تقعدوا juste 10 minutes قدام البحر هكا قاعدين نشوفوا فيه وتسمعوا في الموجه هذيك تاعو، كيما كي شغل رحتوا عند psychologue ساعة كاملة البنات. العلماء دي يهضروا فيها. سوق راسي، bonsoir خويا. اهلا اهلا الام، اهلا حبيبه. Bon، نخليكم بنات، tout à l'heure ان شاء الله. Gros bisous، ciao ciao.